هذه يا اختي هي اللي غادي تشافي لك وليداتك وتشافيك حتى نتيا الا كنتي كتعاني من الكحه، اولا من الكحه المزمنه، كتعاني من الضيق في التنفس، عندك الام في الصدر ديالك، عندك نزلات برد، عندك زكام. اليوم جيتكم بالوصفه اللي ما غادي تحتاج، اللي غادي تخليك تستغناي على الدكاتره وتستغناي على الادويه. بالنسبه للناس اللي مساكن ما كي يعني عندهم كحه مزمنه، واخا كياخذوا الدويات ما كينفعوش معاهم، خصوصا الوليدات الصغار في هذا الوقت ديال البرد. الكحه المزمنه كتعشش ليهم في الصدر ديالهم، وما كتبغيش تحيد ليهم، اولا ما كيبغيوش يتعالجوا لا بالادويه ولا باي حاجه. اليوم غادي نشارك معكم هذه الوصفه هذه، وغادي تشكروني عليها وترحموني عليها. هذه الوصفه هذه سهله وبسيطه، وغادي ان شاء الله تلقاو عليها العلاج لا انت ولا وليداتك ان شاء الله، وغادي تحيد منك الكحه المزمنه، نزلات البرد، الزكام، ايضا ضيق التنفس. الا كان عندك ضيق التنفس ما عليك اختي غير تبعي هذا الفيديو هذا. وبغيت كل وحده فيكم كتشوف هذا الفيديو هذا كنتمنى انها تخلي لايك في الفيديو باش يوصل لاكبر عدد من الناس والكل يستافد من الوصفه هذه، والناس تستافد لان كل شيء الان مريض مساكن، الناس مراضين بالكحه، بنزلات البرد، بالزكام. داكشي علاش حاولوا انكم تبارطاجيو الفيديو وديروا لايك باش الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. كيف ما كتلاحظوا معايا عندي هنا الشريحه، هاد الشريحه هذه كيف ما كتشاهدوا معايا هي اللي غادي نحضروا بها الوصفه ديال اليوم، وصفه اساسيه ومكون اساسي. كتلاحظوا معايا هاد الشريفه، عفوا، هاد الشريحه هذه كنحليها، كنحاول انني نفتحها واحد شويه بالسكين بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. حاولوا انكم تحضروا كميه اللي تكون بحال هذه، اولا تكثروا واحد شويه. انا غير باش نصور لكم الفيديو بحال الناس، حيت هذه الوصفه هذه تقدري تخليها اطول مده ما كتوقع عليها حتى شي حاجه، وتقدري انك تحتفظي بها، وهي كل ما طالت وكل ما يعني طولت هذه الوصفه كل ما كتزيد تعطي المفعول اكثر واكثر، وكتزيد تشافيكم اكثر واكثر. داكشي علاش الا حضرتي يعني حضرتي كميه كثيره ما غاديش تضيعي فيها. كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نستمر حتى نفتح كاع هاد الحبات اللي عندي ديال الشريحه بهذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. صافي الان كيف ما كتشاهدوا معايا كناخذ هنايا عندي الثوم. بالنسبه للثوم رائع جدا لضيق التنفس ونزلات البرد، خصوصا الكحه المزمنه، فهو حتى هو اساسي في الوصفه ديالنا. الثوم معروف انه كيقوي المناعه وكيعالج الكحه المزمنه، كيعالج نزلات البرد، وايضا كيطلع المناعه ديالك وكيخليك ان الجسم ديالك يحارب داك الزكام اللي عندك او ديك نزلات البرد اللي عندك. كناخد فصوص ديال الثوم بالعدد اللي عندي فيه هاد الشريحه اللي عندي بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا، وتقدروا ديروا اكثر لان الثوم رائع رائع جدا لنزلات البرد، حتى هو كيقتل الفيروسات والميكروبات في الجسم ديالكم. كناخد فص كيف ما كتلاحظوا معايا فصوص كثيره بهذا الشكل هذا، والان غادي نقوم بالتقشير ديالهم. غادي نقشر هاد الفصوص اللي عندي بهذا الشكل هذا كيف ما كتشاهدوا معايا بهذه الطريقه هذه. حاولوا ان الفصوص الا قدرتوا انكم ديروهم اكثر من الشريحه اللي عندكم. كان عندكم الثوم كتير حتى هما ضيفوهم، ولا الا كان عندكم الثوم يعني قليل حاولي انك تضيفي ضروري كل حبه ديال الشريحه اللي عندنا خاص تكون معها فص واحد من الثوم. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا كنحاول انني نقوم بالتقشير. غادي نستمر بهذا الشكل هذا حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي ديال الثوم. وكنتمنى اللي مازال ما خلاتش لايك في الفيديو دير لايك باش الفيديو يوصل اكبر عدد من الناس والكل يستافد. هنا اخواتي من بعد ما كملت الفصوص ديال الثوم اللي عندي كاملين بهذا الشكل هذا، هانتومايا كنفتح كل حبه ديال الشريحه وكنخشي وسط منها بهذا الشكل هذا فص من الثوم. بهذه الطريقه هذه غادي نستمر حتى نكمل كاع الكميه اللي عندي بهذا الشكل هذا. وهاد الوصفه هذه رائعه رائعه جدا، غير جربوها ما غاديش تندموا عليها لانها وصفه الصراحه المفعول ديالها قوي ومفعول ديالها سريع، وجربتها ما مره ما جوج والحمد لله كنلقاو عليها الشفاء. ما كتكونش عندنا يعني الكحه المزمنه دغيا كنتعالجوا من الكحه المزمنه. غادي ما غاديش تيقوني الا قلت لكم كناخذوا الدواء السيرو ديال الكحه وما كيقضي فينا والو، بحال ما كنشربوش يعني داك
الزيرو، ما كيدير لينا حتى شي حاجه. حتى كندير هاد الوصفه هذه هي اللي كتعالج الكحه المزمنه. والله العظيم غير جربوها، انا حلفت لكم بالله، غير جربوها، راها زوينه وكتعالج. صافي هنا كيف ما كتشاهدوا معايا كتاخذوا هنايا كسكاس بهذا الشكل هذا، وكنوضع فيه كنوضع فيه هاد الشريحه اللي عندي اللي معمره بالثوم بهذا الشكل هذا. صافي هنا من بعد غادي نوضعهم كاملين في هذا الكسكاس هذا. غادي في هذا الاثناء كنكون مشعله على البرمه، كنوضع هذه الكميه هذه تبوخ فوق النار، تبخر جيدا حتى كدير ليا غير نص طيبه، ما تخليوهاش طيب بزاف، غير نص طيبه. وغاديه نرجع معكم ان شاء الله. غادي ندوز نوضعها فوق النار، حاولوا تغطيو ديك البرمه باش كيرجع عليها الصهد ودغيا كتبخر لكم. كيف قلت لكم غير نص طيبه، ما تخليوهاش طيب مزيان لانها مازال غادي تكمل الطياب ديالها في التتمه ديال الوصفه. صافي هنا اخواتي كيف ما كتشاهدوا معايا من بعد ما دارت ليا نصف طيبه وبقات شاده راسها قابطه في راسها ديك الشريحه اللي عندي، لان الا بخرتوها بزاف ما كتبقاش شاده راسها وكتبقى تحل معاكم. كناخذ هنا قرعه ديال الزاج وكنوضع فيها هاد الشريحه المعمره بالثوم بهذا الشكل هذا عندي. حاولوا توضعوها وهي ساخنه كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا حتى كنكمل الكميه كامله اللي عندي ديال الشريحه. الوصفه زوينه، غير جربوها، راها فعاله وكتشافي وكتحيد نزلات البرد والزكام، كتعالج حتى الكحه، بالخصوص الكحه المزمنه، السعال الحاد. صافي هنا من بعد ما ضفت هاد الشريحه كامله في هاد القرعه ديال الزاج، الان غادي نضيف ليها مكون رائع جدا حتى هو نزلات البرد اللي هو الزعتر. تقدري تضيفي الزعتر اولا الزعتره اللي عندك ضيفيها. كتضيفي ملعقه صغيره بهذا الشكل هذا من الزعتر اولا الزعتره اللي عندك ديريهم، راهم كيكونوش فحال فحال. كنحاول انني نوزعها بهذا الشكل هذا في هذه القرعه ديال الزاج بهذه الطريقه هذه، حتى هو زوين وكيعطي واحد النسمه زوينه في هذه الوصفه هذه، وتقدروا تتناولوها وانتم يعني كتعجبكم في المذاق ديالها. صافي هنا كيف ما كتلاحظوا معايا من بعد ما وضعت كل الكميه اللي عندي كناخذ زيت الزيتون. وبالنسبه لزيت الزيتون اخواتي خذوا لي زيت الزيتون اللي تكون اصليه، ماشي هذيك اللي كتاخذوا من المحلات، تكون زيت زيتون حره. كيف ما كتشاهدوا معايا كتضيفيها حتى كتغطي داك الشريحه اللي عندك بهذا القدر هذا. ما غاديش نعمر ديك القرعه ديال الزاج، كنضيف على حسب القدر اللي عندي ديال الشريحه. صافي وغادي نسد عليها كيف ما كتلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد الوصفه كتخليوها 3 ايام، 3 ايام وهي غير في المطبخ ديالكم بدون ثلاجه. كتخليوها 3 ايام حتى كتطلق لكم ديك الزيت البلديه مزيان في داك الثوم وديك الشريحه. من بعد كتناولي حبه على الريق بالنسبه لوليداتكم الا كان عندهم الكحه، حبه على الريق من هاد الفص ديال عفوا من هاد الشريحه هذه، حبه على الريق في الصباح من كيفيقوا وما يفطروش ديك الساعه، يبقاو واحد الساعه عاد يفطروا، وحبه وسط النهار الوقت اللي بغيتو اختاروا تاكلوها اختاروه، وحبه قبل ما ينعسوا. هذه راها زوينه، بديل الدواء في الصراحه لعلاج الكحه المزمنه السعال الحاد. رائعه جدا، كنتمنى تجربوها والله يشافي كل واحد فيكم الا كان مريض. بغيتكم كاملين ديروا لايك الفيديو وتشتركوا في القناه. الف مرحبا بكم وشكرا بزاف لكم على اللايكات ديالكم، والسلام عليكم اخواتي حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.